أفكار مبدعة وسباقة وصلت شباب وصبايا لتحقيق طموحاتهم. Ideas Prize بموسمه الثاني رح يحقق لكم أحلامكم. In first place, Denise Maroni with the BIM project. إذا عندك أي فكرة وبدك تطبقها لتصير مشروع ناجح، خلينا نساعدك. قدم فكرتك على ideasprize.com واربح جوائز بتوصل قيمتها ل 100 مليون ليرة لبنانية.